نصور على بالك B وكذا، والله ما نحب نصور parce que ما كاين والو. هذه ال B 1، هذه ال B 2، وتحت ال B 3، ومراد راه ينقي في صباط. تانيك قلنا ال B 1 راهي تحتها. جاو يديروا اليوم الكودرون، داروا شوية وحبسوا. هادي رانا côté تاع B 3، C 20، C 20، C 22، C 23، ما حبيتش نصورها parce que واش نقول لكم، كي تصحى يبداو ينحوا التراب نصوروها، راهي غرقه، راهي الماء، راهي la piscine، والله العظيم غير سمحوا لنا ما حبيناش نصوروها. هذه ال B 1. وش راح نقول لكم، ان شاء الله تصحى الحالة يعاودوا يريقلوا. هام ليك حبيت نقول لكم، قلت لكم الشتا هذه مليحة. شوفوا كيما هنايا عاودوا داروا شوية بيطون هنا وين خدمت la Sonelgaz، دوك هذه عاودوا هما يخدموها، تسمى باش الانسان ما يسبقش الاحداث. وهنا الحاجة المليحه في les B كاين la pente، تسمى ما يتحجرش الماء. هنا رانا في ال B، ال B بلاصة ما شاء الله. هذه ال B 1، ال B 1 عندك ال rez-de-chaussée، عندك première، عندك deuxième، troisième، quatrième، cinquième، sixième، septième، huitième وال neuvième. زيد واش نزيدو نقول، واش نزيدو نقول. Justement راهم ينقيو، راهم ينقيو باش راهم ينقيو. هيا السلام عليكم.